هذا هو الجو كوليكتيف كما قال علي سي تري امبورطون بور. ما كاينش لاعبين من المنتخب خيبوا ظنك من اللغه ان بون تيري سي تو. بعض اللاعبين ما فيش لاعبين خيبوا ظنك، كنت تنتظر منهم الكثير؟ بالعكس انا واحد كنت خايف من السنغال بكل صراحه، سيتو ماني تخلوكش. تفضل. كاين فرق مش في اللعب، في لي دو ميطون. انا نظن لا دوزيام ميطون دارت فرق كبير، كنا ننتظروا نتكلموا بعضنا، كنا نقولوا شحال راهي سخانه كنا 34 ومن بعد قول دروك دوزيام ميطون هبطت ومن بعد الناس حتى في التليفون قال لك واش دوزيام ميطون يعياو. قلت لا افيك لا فريشور ممكن هذا ثاني دليل ان الفريق راه لاباس عليه بدنيا. نعم. الدوزيام ميطون لي 25 بريمير مينوت بذلوا مجهود صراحه جبار. والله في الجوز على هذا هو الفرق يعني بين السنغال وحنا درنا اللعب ونتي بريزون في لو ديال يعني تاكتيكو كنا احسن منهم بكل صراحه. نعم. اريد ان اتحدث عن بعض اللاعبين لو سمحت موسى صايب حتى نعطي لكل ذي حق حقه، ونبدا بخط الهجوم مع رياض محرز. كيف تقيم اداءه اليوم؟ نو بالك محرز ولفنا نشوفوه بلي سي ان كرياتور. بصح كي شفنا الماتش تاع اليوم ولا ميم الماتش تاع كينيا، سي كيلكان كي جاب لي ربي بدل الطريقه تاع اللعب ديالو. بونس بلو ا لوي، مش يخمم على نفسه باش يبان، ويخمم باللي ان الجروب كيبان. دونك الترافاي بور الكوليكتيف. سي بور سا نشوفوا فيه تشوف ديفونسيفمون لي تخوا اتاكون بونجاح ولا هو ولا بلايلي. نعم. Pour moi, ils étaient présents. Donc, ils ont fait leur travail, leur job. Et après, ça reste offensivement. Le Mahrez, parce que Walef Nablé, c'est le créateur. Mais moi, pour moi, il a fait un match correct pour moi. Dans l'intérêt de l'équipe, il était présent. نعم. كما قلت لك ما كاش اللاعب اللي خرج. لا اريد ان اتحدث عن محرز، كيف تقيم اداء؟ ما ناش نشوفوه اللعب تاع السيتي باغ اكزومبل فيه فرق. السيتي راه عايش، راه دارهم تما كيلعب مش عارف تو لي جور معاهم سي نورمال. دروك مازال قضيه فريق وطني مشكل كبير من كاس الانسجام سي فري من كاين اللعب الجماعي اكسيتيرا. دونك راه بشويه تجي دابري لا كوب دافريك هذو لي دو ماتش بارك الله الوجه الحقيقي تاع الفريق راه وجه. مي لو جو زعما ديرها بيرسونال هذاك سي ديفيسيل. ماني مليح في ليفربول. اليو سيسي مدرب المنتخب السنغالي في الندوه الصحفيه قال ان تكون لاعب كبير في اوروبا ليس بالضروره ان تكون لاعب كبير في افريقيا. هل هذه المقوله تنطبق على محرز؟ صح. شوف في التيران ماني لعب، ماني شفنا اكسيون واحده كذلك محرز. لا تحرك شويه ماني في الشوط الثاني. ما تحرك باسكو فيزيكمون سيتو بصح ما دارش لا ديفيرونس كما يديرها في ليفربول باغ اكزومبل ولا في المباراة الأخرى شفناها. يعني كم تعطي تنقيط لمحرز في هذه المباراة؟ 5 على 5. 5 10 يعني. 5 على 10 يعني أداء متوسط. أيوه متوسط يعني. نعم. كاللاعبين كلهم يعني أنا بيرسونال ما لعبوش يعني انديفيديالمون ما تغلبش كما قال موسى بيان سبور. اللعب كوليكتيف كان لو ديال بريزون واحد يكوفري على الآخر اكسيتيرا با فوت با كاع هكا دي بيتيز هذوك تاع بور سيرتو لا ديفونس انتريتابل يعني. نعم. اللي ما كناش نقراو لا ديفونس ديالك، مي الحمد لله. يعني انت راضي عن اداء محرز؟ راضي طبعا. نعم. سعدي؟ صراحه ما نهربوش على الحقيقه. محرز ننتظروا منه اكثر. نعم. علاش؟ في صنع اللعب هو برز واسمه بن ناصر، المفروض هو اللي يبرز. في تكميل الهجومات نظن كانت عنده فرصه للتسجيل وحده اللي ضربها شويه برا كانت هايله. نعم. وهذا ما كان يعني قيمته. احنا ننتظر ان نشوف احسن حاجه. المليحه اللي عملها في الفريق واش قال موسى عنده حق، اندمج الى تفكير جماعي. نعم. ترك هذاك الجو انديفيديوال. الدليل انه في الاندفاع دخل كيما صحابه، موش قاعد ينتظر في الكور، دخل في الكومبا، رجع للوراء باش يسترجع كور. الدليل تكلمنا قلنا شفناه في 6 أمتار. ولكن مش معقول ان البارح جاء، كي نقول البارح جاء انا صراحه تفاجات من لعاب بالنصر. الله يبعد عليها العين لاننا نعين شويه. نظن السونداج نورمالمون السونداج تاع اختيار اللاعب يظهر لي انا با لوجيك. با زعما ما راهش في اللعب اسكو مانيش عارف انا دار اللعب نو اي با بيردي بوكو دو بال. هذا هو
il était meilleur en 2 fois parce que ما يضيعش لي بال كونترير يدون دي بون بال تاع الدوزيام بيش سو الكوتي اكسيتيرا. على من تهضر؟ على النصر. نو انا باش نكمل على محرز نعم باش نقول محرز صراحه دار اللي عليه في المجموعه، ولكن انني نقول لك اللي ديالو مازال قدام فوالا ننتظر منه اكثر. ننتظر منه اكثر. بالناصر ما كناش ننتظروا منه. مش حنا اللي قلناها، راه الكاف راه مرتين. نعم. وماهوش مولف في الفريق وماهوش من دار جديد اكسيتيرا. il a pris déjà le domaine construction. نعم. même بالليلي il pouvait être présent في هذه تاع الميور جور دو ماتش. وي تو لو بون فغولي كيف في الوسط قد يورا ما امبرسيوني اليوم. بالك الناس كان اللي ما عجبهمش ولا. نعم. والكثير من المواقع اختارت بالليلي كرجل المباراة. انا pour moi il a marqué un but, il a créé des occasions, il a bien défendu. ما ضيعش بوكو بال. نعم. بالليلي في اعتقادك رجل المباراة او بن ناصر بن شيخ؟ لا بالنصر. والله بالناصر شوف بالناصر خدم اللي مد لي بال دارير لي ديفونسور ما يبانش سي فري، ولكن بالليل خدم ودافع بان وزاد ماركا بيت. كي تبع لي ستاتيستيك نورمالمون بالليل لا يحسبوا توجور لي ماركي. نعم. ولكن في زوج اداو مباراة في زوج داروا مقابله. نعم. والشيء الجميل ايضا انه المهاجمين ثلاثه تاع المنتخب الوطني في ثلاثه سجلوا. في المباراه الاولى سجل بونجاح ومحرز، وفي هذه المباراه سجل بالليل، يعني الخط الامامي كله وصل للشباك. كاينه حاجه مهمه ما ذكرتوهاش باسكو ذكروها على سكسيت. نعم. بوزيت لا كيستيون على محرز. نعم. محرز جو بونس كو اللعب تاعو يفيقوا له، الى انه يحب هو ني با جوار اللي يروح يبيرسي اون ديفونس، يروح باش يدير لو كروشي تاعو يضرب. ولا روماركي شاك فوا حب يديرها يلحقوا له بالزوج يغلقوا له. نعم. انا كنت نتسنى نشوف تما يلعب كوليكتيفمون مع فغولي وسي عطال اللي يروح، ولكن عطال بوتيت ما خلاوش يروح. مي سكي امبورطون dans tout ça il a fait une belle action تاع الكروشي وتيراها. نعم. دوماج قاسها بالاكستيريور تالمو اللي تحب فيت يضربها. لاكسيون اللي تيبال وتير كاع شباب مي دوماج. ولكن كاينه حاجه بينو وبين ماني بان اليوم وبيرسا لا ديفونس. بيرسا عطال بيرسا هم كاع يفو ريكونيت خدم لا ديفونس. ماني il a joué jusqu'à la fin de la Champions League. محرز il a eu beaucoup de repos. كنا نقولوا في هذا البلاطو مليح عليه الفريق الوطني يا اخي هكذا. دونك هذاك لو روبو نورمالمون كان يدير ان بو بليس. ولكن دون لونسومبل اللي غلقوا له دي من اللور غلقوا كان المطرق شويه. il a essayé de défendre, il a essayé de faire quelque chose surtout كي ولا يدافع. دون لونسومبل نقولوا صافا. انا نقول بالك سي لي كونسين تاع جمال بالماضي. بالك باسكو سي الكابيتان بكري محرز كي يجي سي لا ستار. il veut faire son numéro يقول لك هكذا. بالك هو اللي لا ديسيبلين ان تي بو قال له دي فوالا بونس او كلوب بونس مسؤوليه اكزاكتوم بونس او كوليكتيف. انا نقول لك سي كوا لانتيغي باغ اكزومبل محرز يدخل ميور جوار دافريك ولا شامبيون دافريك دي بريفيرونس يكون شامبيون دافريك. نعم. دونك سي بور سا هو بالك il a changé sa façon de jouer pour être un peu discret. Donc il a travaillé plus pour le collectif que l'individuel. جاب لي بالك. على كل حال ريسبكت طون افي اون دون نوتر افي احنا على كل حال. انا جو بونس كو ماشي لا شونجي سي لادفيرسير كي لا بوسي ا شونجي باسكو هو محرز سي با ان جوار كيما عطالي بينيتري كي يجيك ويروح يقابل. محرز سي لو جوار اللي يروح يضرب باش يدخل بالكروشي باش سوا يطير سوا يبلاصي هكذا. هنا هما فاقوا بهذه ولاو يديروا له ان كوفرتور على الكوتي منا ويديروا له زوج منا. انا علاش قلت لك تما كنت جوريمي نشوف ان بو بليس دو كوليكتيف بينه وبين فغولي وعطال سيرتو اون دوزيام ميطون لان ليكيب تراسيرات ولات تلعب ولا تحط كره ولا تلعب وكذا كنا نشوفوا ان بو بليس دو دونجي. مي dans l'ensemble واش نقول لك mais des fois aller dans le football des fois les autres joueurs ils profitent du service تاع محرز. بالك الناس كاع يسون بازي على محرز بي دوت جوار يبروفيتيو كيما راه يدير بالليلي راه يدير بنجاح بالناصر. نعم. بيان سور كي سيرفيس بور لي نعم. بن شيخ سعدي قال لك ننتظر اكثر من محرز. ما هو هذا الاكثر؟ ماذا ننتظر منه في المباريات القادمه؟
يا ولدي انا واش نحب نقول لك انا ماركي دي بوت. والله نقول لك بكل صراحه دوك ولينا كي وليت انا كي نهضر على محرز شوف كيما تقول الناس ينتربريتيوها مانيش عارف كيف. ما بدرايك بكل انا راح اتكلم نور. انا نقول لك حاجه، واش ينتظر من اللاعب اللي يعتبر من احسن لاعب في اوروبا؟ ما هو الانتظار نتاع المشجع الجزائري؟ سامحني نور واش تفضل. عليه تسمح لي قطعتك انا ماشي مضارب نعاود نعطيك لابارول. على كل حال راه يكون نحترمه محرز ما يكونش من احسن اللاعبين في اوروبا. يتقم لكم يا ناس في انجلترا العام اللي فات في انجلترا 2 ans. لا في خرج مير جوار تاع بيان سور بصح على حسب راهي انا جو ريسبكت طون بوان دو مي محرز مير جوار دوروب لا الناس يقولوا له il est considéré comme l'un des meilleurs joueurs d'Angleterre. نعم معليش اوروبا واش عليه هو لونجلتير سي با ريان سي معليش نوصلوا في فكره محرز في افريقيا. نعم ان لحد الان ما قدرش يوصل ولا يدير لعبه مثل ما دارها في مانشستر سيتي ولا في والسبب يمكن هذا هو الاندماج الاندفاع. بصح نور الدين علاش نحكموا درك على محرز لا كو 2 جورني؟ ما نحكموش عليه. لا ما حكمتش نو عليه. يا 3 ستار